C'est intéressant. Je vais parler que de ton cas personnel parce qu'il ne faut pas comparer chaque joueur, chaque homme aussi, Bien chaque sûr. enfant a son histoire personnelle avec la France ou avec l'Algérie. Je sais que tu avais regardé le live avec Riyad Mahrez où lui il avait Bien dit mais sûr. on n'a rien à dire sur quelqu'un qui joue et qui choisit l'équipe de France, rien à dire pour celui qui va choisir l'équipe d'Algérie. Prenez l'exemple de Karim Benzema, prenez l'exemple d'un joueur comme Aouar ou comme Cherki, qui choisiront la France ou l'Algérie. Personne n'est là pour juger, de toute façon, Bien sûr. les choix de chacun. Mais ce qui est intéressant, c'est que toi, il n'y a pas cette hésitation. Non, elle n'est pas. Non, elle n'y est pas, elle n'y est pas. Elle n'y est pas. Après, pour ceux qui me demandent, voilà, ceux qui ont des questions, si j'ai eu des contacts avec la fédération directement. Alors non, j'ai pas eu de contact direct avec le sélectionneur Jamel Belmadi ou ses associés. Mais voilà, j'ai des gens qui me disent qu'ils attendent juste que je joue en pro pour m'appeler, tu vois. Donc voilà, la saison prochaine sera déterminante dans où je vais jouer. Je suis très content. Et puis je suis sûr qu'il y a beaucoup de gens qui t'ont découvert, qui vont continuer à te suivre et à être derrière toi, puisqu'en plus, je crois que tu es pas mal entré dans leur cœur. Donc voilà. Maintenant, faut assumer, attention. Hein. Faut Non, assumer ouais, maintenant. bien sûr, bien sûr, bien sûr. Non, mais vraiment, je te jure, Smaël, j'ai reçu de nombreux messages, tu vois, de la part de tout le peuple algérien. Et franchement, ça touche, tu vois. Parce qu'au final, tu te dis que t'es pas encore international. T'as encore pas joué et tout. Et les gens, ils sont là, tu vois, ils te soutiennent, ils te donnent la force, ils te donnent une force incroyable, tu vois. Vraiment, c'est pas tout. Franchement, c'est pas toutes les nations. Franchement, c'est pas toutes les nations qui font ça, tu vois. Un jeune joueur comme ça qui a encore rien prouvé, de lui donner autant d'amour, autant de soutien, franchement, respect au peuple algérien, il n'y a rien à dire. Rien à dire. السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ لاباس بخير؟ راكم شفتوا ال live هدايا و ça fait plaisir. بصح قبل ما نبدا نشكر هذا خونا هدايا، هو اللي عطاني الفيديو هذا، كان في القناه تاعو، قال لي معليش تقدر ديرو في القناه تاعك باش كيما نقولوا ما يكون حتى مشكل وكذا، ونشكره بزاف بزاف بزاف، بارك الله فيه. Ça fait plaisir انه الانسان هذا يحب يوصل كيما نقولوا لاكبر قدر ممكن، لان شاف باللي القناه في العارضه قناتكم فيها مشاهدين كثير، فقال لي تقدر ديرو في القناه تاعك باش توصل للناس. ها ça fait plaisir، حنا القناه هذه كاع رانا مشتركين فيها و ça fait plaisir. كيما شفتوا كريم زدادكا راهو قال، راه كانت مترجمه، وانما باش نعطوا الراي تاعنا. وعلى هذيك كاين بزاف قالوا، bon ماشي بزاف، كاين شويه قالوا لي كيفاش انت تقول على حسام عوار انه par exemple شغل نحيت له الوطنيه ولا. انا ما نحيت الوطنيه حتى الواحد، وانما احنا نحكوا واقعيا. كاين الانسان، ما نحكيش انا باش نرضي الناس، راك شايف، انا نحكي حاجه واقعيه، نحكي بالعقل، نحكي بالمعقول. العاطفه، كاين العاطفه، c'est normal، الانسان عنده العاطفه، وانما كاين امور اللي عندها حدود ولازم يحكيها واقعيا كيما راهي، ما يزيد ما ينقص فيها. باش انت باش تختار المنتخب الوطني تختاروا directement، parce que هذا منتخب وطني، ما راهوش نادي، ما راهوش نادي اللي تبدا تخير وين تروح، تروح الاجاكس ولا تروح الريال مدريد، وين راح تضمن بلاصتك وكذا. هذا منتخب وطني، منتخب وطني، بلاد بلاد. ما دام انت يا باباك ويماك جزائريين وانت جزائري الاصل، دمك complet راهو جزائري. كاين اللي راهم نص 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 واختاروا الجزائر، يعني نص فرنسي ونص نص، يعني الدم تاعو مخلط واختاروا الجزائر. انت باباك ويماك جزائريين، انت دمك complet، ما فيك حتى نقطه دم تاع فرنسا، تقعد تستنى حتى يعيطوا لك فرنسا وكذا. كريم زدادكا كيما شفتوا سقساه الصحفي، والصحفي هذايا بارك الله فيه يحب الجزائر ويحب الجزائريين. دوك نقول لكم علاش، لانه هو جزائري الاصل. على كل حال، كيفاش يحمس في اللاعبين، كيفاش يبوسي في اللاعبين اللي ما داروهاش صحافه واحد اخرين تاع الجزائر. راكو شايفين يعيط للاعبين، يدير معاهم كيما نقولوا live. هاوليك ما تجيش تقول لي انا فلان راهو عيط لفلان وقال له باللي كيما نقولوا على واسمو، ما نذكروش الاسماء، باللي راهو قال له اللاعب الفلاني ما عنديش حتى اهتمام وراح نريح في النادي ولا. يا خوتي، اللاعب ما يمدلكش تفاصيل الانتقالات، اللاعب ما يمدلكش تفاصيل الانتقالات. هاوليك واسمو الصحفي هدايا هضر مع رياض محرز، ça fait longtemps، عندها واحد الشهر ولا، هضر مع رياض محرز على انتقال déjà راهو فات، كيفاش انتقل لمانشستر سيتي. رياض محرز واش قال له؟ قال له جا ليا غوارديولا من الماتش، قال له يعجبني اللعب تاعك، تما حسيت باللي راهو حايب يديني. قال له من بعد كيفاش عيط لك رياض محرز؟ قال له احبس احبس، ما تدخلوش في التفاصيل. هذه على انتقالات déjà عندها عامين من اللي صرات وما حبش يعطي التفاصيل. كيفاش انتوما لاعب دكا راهو في اهتمام انديه، يعيط له صحافي من الجزائر ويقول له باللي non، الفريق الفلاني اهتم بيا والفريق الفلاني اهتم بيا؟ وراهي ال professionnalité؟ هذا ما انا ما تدخليش في راسي، ما نكذبش عليكم، ما تدخليش في راسي باللي صحفي من الجزائر يعيط لل joueur ويحكي له على الانتقالات اللي مازال ما صراتش ويعطي له التفاصيل. هذه ما تدخليش في راسي. ندخلوا في الموضوع تاع زدادكا. زدادكا سقساه الصحفي هذايا، قال له واش رايك تسمى كيما نقولوا على الجزائر كيما كريم بنزيما، رياض محرز؟ راهو قال باللي كريم بنزيما راهو اختار كريم بنزيما وكذا اختاروا، وتسمى ما ندخلوش في الاختيارات تاعهم، كل واحد حر باش يختار. وزاد قال هذا الكلام تاع رياض محرز، وقال كيما نقولوا على واسمو على حسام عوار وبعض اللاعبين ولا ما تدخلوش في الاخر. وقال له هل انت كيما هما؟ يعني ما راك بين فرنسا والجزائر، مازال ما خيرت لا كذا ولا كذا، راك شايف كيف؟ مازال ما عطيتش الراي تاعك. كريم زدادكا directement قال له non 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 non، انا ماشي هكذا. انايا باش نقول لك باللي عيطوا لي par exemple الاتحاديه، ما عيطوليش، وانما جا قالوا لي باللي جاني من عند ناس باللي انه راهم يستناو برك باش كيما نقولوا عيطوا لي نلعب direct في الفريق الاول، يعني ماشي في الفريق الثاني، في الفريق الاول حتى تحين الفرصه. وش قال؟ قال باللي وهذاك الصحفي قال له ما تنساش الجماهير تاعك راهي تساند فيك، على الجزائريين. قال له oui. قال له تما، قال له صراحه، قال له انا même pas مازال ما رانيش نلعب في l'équipe nationale تاع الجزائر، قال له لقيت واحد الدعم، يكتبوا لي في الرسائل وكذا. قال له ça fait plaisir. قال له هذه الدعم ما تلقاهاش في بلدان واحد اخرين ولا جماهير واحد اخرين. قال له الجماهير تاع الجزائر يعني فريدة من نوعها. قال له وانما انه par exemple تشوف par exemple انايا مازال راني صغير وراني حايب كيما نقولوا باش نتطور وكذا ونلقى دعم كيما هذا. قال له ça fait plaisir، ça fait plaisir، ça fait plaisir. خاوتي، باش تشوفوا باللي هذا اللاعب هذايا راني درت عليه فيديو وهدرت عليه كيما راكم تشوفوا لهنايا، ونحط لكم الرابط في ال description ونزيد نحط لكم ال link تاع الفيديو هذايا تحت الوصف، لان الفيديو هذايا خاوتي هدرت على التفاصيل تاعو والنقاط تاعو باش ما نقعدش نعاودها هنايا. ودرت واحد ال link في هذاك الفيديو، كاين واحد ال link تدخلوا لواحد الصفحه، كي تدخلوا الفيديو هذا اللي درته دوك يخرج لكم ال link هذاك وتعرفوا واش راني نقصد. كريم زدادكا يعني لاعب رائع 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 جدا. انا كيما نقولوا لو كان تشوفوا الفيديو اللي درت عليه الفيديو كيفاش انبهرت به، يعني لاعب اللي نسحقوه كيما نقولوا في المستقبل. ومادام راهو قالها بفمه هاولي كيما شفتوا ال live، يعني هذا دليل انه راهو حايب يلعب مع l'équipe nationale، ولو كان يعيطوا له ما يقولش لا لا. قال ça fait plaisir باش تلعب، يعني ça fait plaisir. دوكا هو ça fait plaisir، حنا ça fait plaisir لاعبين كيما هادو، ça fait plaisir يكونوا عندنا لاعبين اللي يختاروا المنتخب بدون يعني يقعد يتردد عام، عامين، ثلاثة، أربعة كيما حسام عوار. أنا ما نحيش الوطنية وإنما نهضروا الواقع. هذه بلادك، يعيطوا لك ولا par exemple حتى وما يعيطوا اللاعب هو اللي يروح يعيط او عنده اتصالات مع ال manager تاعو، يروح يقول par exemple للاتحاديه ولا يبعث للاتحاديه ولا يبعث رجال الاتحاديه، قال انا يا راني واجد، on sait jamais كاش ما تحبوا تعيطوا لي ولا تسحقوني راني هنا، ما كانش كاع مشكل، ما نقولش لا لا. هنا اللاعب يعطي signal للاتحاديه، والاتحاديه ومن بعد كي تسحقوا تعيط له، هكذا ولا لا لا؟ وعنده الحق كي ترفضوا الاتحاديه، يقولوا له لا ما نسحقوكش كذا، تما عنده الحق يشوف المستقبل تاعو يلعب مع l'équipe nationale. بصح باش تقول لي كيما نقولوا قاعد يستنى حتى تعيط له فرنسا ولا حتى تعيط له، non، هذه كاع ما كانش منها. رياض محرز قبل ما يلعب في l'équipe nationale في ال live هذاك اللي داروا مع الصحفي هذاك واش قال؟ قال تلاقيت واسمه مجاني، مجاني واقيل، الله اعلم نسيت. قال تلاقيت مجاني، قلت له باللي العام الجاي نجي نلعب معاكم. يعني رياض محرز كان حايب يلعب مع l'équipe nationale قبل ما يعيطوا له يا خاوتي. ونهار ما عيطوا له قال نهار ما عيطوا لي ما ترددش، directement direct، ما قعدتش نستنى ولا استنى نطور شوية ومن بعد كي نطور شوية تولي تجري مورايا فرنسا. non، عيطوا لي رحت نجري. هنايا باش تشوفوا باللي اللاعب اللي يكون ناوي يلعب مع الجزائر من اللي يكون صغير هو يستنى وقتاش تعيط له الجزائر، من اللي كيما نقولوا يعطي. هذه هي اللي قالها بالماضي، قال اللي. عنده كيما نقولوا اللاعب هو يقول باللي راني حابب نلعب يمثل الجزائر، وحنايا اللي نعيطوا له. كيما قال هذاك اللاعب تانيك، الجزائر هي من تختار، ماشي انا من اختار. الجزائر كي تختارني نجي directement. ما كانش منها هذه تقعد تستنى 4 سنين يا خاوتي. من 2016 وحنا مع حسام عوار، راهو اختار، راهو ما اختارش، راهو officiel، ما راهوش officiel. Non خاوتي، انا هذا الزادكا قالوا لي هضرنا عليه، هضرنا عليه، درت فيديو عليه. على كل حال، وانما قالوا لي هضرنا عليه اذا راه يختار المنتخب الوطني ولا لا. لا، كيما تانيك على واسمو، على شرقي تانيك يا خوتي، مازال ما خرجتش من لسانه، مازال ما شفتهاش من لسانه باش نقول باللي راه اختار المنتخب الوطني حتى تخرج من لسانه. زدادكا هذا مادام خرجت من لسانه، قلتها لكم، قلت لكم انا حسام عوار ما نامنش حتى نشوفها خرجت من لسانه. ما تجيش تقول لي باللي راهو دار تريكو ولا تصور par exemple في بجايه، ولا تصور بجايه، راهو تصور تانيك في لندن، راهو تصور تانيك في باريس. تسمى كي تصور في فرنسا يحب فرنسا، وكي تصور في الجزائر، ما التصويره ما تعنيش باللي راح للجزائر vacances في البحر، ولا ما تعنيش انه اختار المنتخب الوطني. خاوتي، ما تروحوش لهذوك الافكار البعيده. ولا قال par exemple راهو نشر دار عيد تاع صحة عيدك رياض محرز ولا صحة عيدكم للجزائريين، تسمى خلاص راهو اختار المنتخب. ما تاخذش الفكرة اختار المنتخب الوطني كيما نقولوا من تفاصيل تاع راهو نشر عفسه. كي ينشر، ينشر علام تاع الجزائر. وكاينه عفسه خاوتي باش نفهمكم فيها، في الانستغرام كيما راكم تشوفوا كاين بزاف يقولوا لي par exemple زدادكا راهو نشر تصويره ب l'équipe nationale تاع الجزائر. زدادكا كي ينشر، ينشر من الجهة اللي ملها هذاك ال post تاعو، واللي منا هذوك الصحف اللي راهم مشترك معاهم ولا الصفحات الرياضية اللي راهم مشترك معاهم، هما اللي ينشروا في ال post تاعو. راه هو هما مشتركين معاه، هو مشترك معاهم، عندهم l'option هذاك باش يقدروا يبوستيو. كي تدخلوا للتصاور تطلعوا الفوق تشوفوا الصفحة الفلانيه، كيما نقولوا دزاير فوت ولا، هي اللي نشرت الصورة هذيك في الصفحة تاعو. ما راهيش من الجهة اللي منا، راهي من الجهة اللي الناس اللي راهم مشتركين معاه كيما نقولوا يبوستيو في ال post تاعو. راكم شايفين على هذيك، هاوليك الانستغرام تاعي par exemple، راكم تشوفوا من الجهة اللي منايا كاين واسمو عبد القادر، هذاك راهو مبوستي تصاور تاوعو كيما نقولوا في الانستغرام تاعي، وانما في الجهة اللي مليها. تسمى هو اللي بوستاها، ماشي انا اللي بوستيت. علاش انا par exemple بوستيت تصويره تاع واحد هو اللي بوستا في الانستغرام تاعي؟ هذه النقطة باش تفهموها مليح. خاوتي، ما نطولش عليكم، ونتمناو غير الخير للمنتخب الجزائري، ونتمناو او اي لاعب شاب ولا صغير يبين باللي راهو حايب يلعب مع المنتخب الوطني، كيما كان زدادكا وكيما بعض اللاعبين ثاني التما اللي كيما نقولوا fierté كي تشوف لاعب هكذا يهضر بهذه الطريقه، fierté. ما نطولش عليكم مال خاوتي، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام.